Hola a todos y a todas, espero que estéis bien. En la lección de hoy vamos a hacer una pequeña evaluación de lo que hemos visto en los últimos vídeos. مرحبا بكم في درس آخر من سلسلة دروس تعليم اللغة الإسبانية للمبتدئين. في هذا الدرس سوف نقوم بتقييم لما رأيناه مؤخرا في الدروس السابقة. لدينا كتمرين أول لهذا التقييم. tenéis que في هذا التمرين أو en este ejercicio tenéis que completar las siguientes frases con el verbo que aparece entre paréntesis en presente del indicativo. يعني يجب عليكم أن تملأوا الفراغ في كل جملة من هذه الجمل التي سوف نرى بتصريف الفعل الذي يوجد بين قوسين، يعني entre paréntesis في زمن الحاضر. في الجملة الأولى en la primera frase yo espacio preferir entre paréntesis aprender alemán. Yo espacio entre paréntesis preferir aprender alemán. يعني yo فراغ، يجب عليكم في هذا الفراغ أن تملؤوه بتصريف الفعل preferir في الضمير yo لتتموا الجملة. preferir بين قوسين aprender alemán. الجملة الثانية yo فراغ salir todos los días por la mañana. yo فراغ salir يجب أن تملأوا هذا الفراغ بتصريف الفعل salir في الضمير الذي يأتي قبله. todos los días por la mañana. Hoy nosotros ir al supermercado. يعني عليكم أن تصرفوا الفعل ir في ضمير nosotros لتملأوا الفراغ وتتموا الجملة al supermercado. الجملة الرابعة ellos dar entre espacio dar، يعني يجب عليكم أن تملأوا الفراغ بتصريف الفعل dar في الضمير الذي هو مذكور في بداية الجملة clases de matemáticas. ellos dar entre paréntesis dar clases de matemáticas. nosotros الجملة الموالية nosotros querer comer un bocadillo. nosotros بين قوسين املأوا فراغ بتصريف الفعل querer في nosotros comer un bocadillo. والجملة الأخيرة yo espacio فراغ hacer deberes por la mañana. yo un vacío أو فراغ yo siempre فراغ hacer entre paréntesis أو بين قوسين hacer الفعل hacer deberes por la mañana. يجب عليكم أن تصرفوا هذا الفعل في الضمير المذكور في الجملة لتتموا الجملة ويكون المعنى معنى الجملة كامل. هذا بالنسبة للتمرين الأول. بالنسبة للتمرين الثاني tenéis que escribir في الجملة الثانية. في التمرين الثاني يجب عليكم أن تكتبوا أو تصرفوا الفعل ser وإستار أو estar en presente في presente de indicativo في زمن الحاضر. mi profesora فراغ muy elegante. هنا يجب عليكم أن تختاروا بين الفعل ser أو estar في كل جملة، لأن ليس جميع الجمل تقبل الفعل ser أو estar، يعني حسب السياق وحسب القواعد التي رأينا في درس الفعل ser وestar والاختلاف بين ser وestar. يجب عليكم أن تراجعوا أولا هذا الدرس وبعدها أن تقوموا بهذا التمرين. أتم mi profesora espacio أو vacío فراغ muy elegante.
هنا يجب عليكم أن تختاروا بين سير وإصدار، وتقوموا بتصريفه حسب الضمير المذكور في هذه الجملة. بالنسبة للجملة الثانية nosotros فراغ in Madrid، هنا يجب عليكم أن تختاروا بين الفعل كذلك سر وإصدار حسب السياق، وتصرفوه في الضمير المذكور في هذه الجملة. الجملة الثالثة estas novelas espacio de mi padre. estas novelas espacio فراغ de mi padre. يجب عليكم كذلك هنا أن تختاروا بين السر وإصدار حسب السياق ليكون معنى الجملة كامل. الجملة الرابعة فراغ في بداية الجملة lista punto نقطة ahora podemos salir espacio فراغ lista ahora podemos salir. يعني يجب عليكم أن تختاروا بين السير وإصدار لتتموا الجملة الأولى. نعم، الجملة الأولى أو معنى الجملة بأكملها. الجملة الموالية mis nuevos vecinos espacio muy simpáticos. يعني يجب عليكم أن تقوموا كذلك باختيار بين الفعل السر وإصدار حسب السياق، وتقوموا بتصريفه في الضمير المناسب والمذكور في الجملة. وفي الجملة الأخيرة las ventanas del apartamento espacio فراغ abiertas. las ventanas del apartamento، هنا في الفراغ يجب عليكم أن تختاروا بين سر وإصدار وتصرفوه في الضمير المذكور في الجملة، ليكون معنى الجملة كامل. أظن أن كل ما شرحته مفهوم. إن كانت لديكم أي أسئلة اتركوها لي في المكان المخصص للتعليقات. لا تنسوا الاشتراك واللايك وتفعيل الجرس لتتوصلوا بجميع التنبيهات. شكرا لكم، ونلتقي إن شاء الله في درس لاحق مخصص بتصحيح هذه التمارين إن شاء الله. شكرا لكم وإلى اللقاء.